ايا السلام الخوت ومرحبا بكم في فيديو جديد من ال concept ديالنا. اليوم ان شاء الله ما تخرج من هذا الفيديو تتعزل في شي فرقه، وضروري ما تسينيو هذا العام. غندويو على التيستات، كيفاش تعرفهم، كيفاش كتمشي ليهم. غنبداو بلا سكريبت بلا والو، نتوما عارفين كندويو معكم نيشان بحال مريحين في الشرعه بحال. المهم جيبوا الماء، جيبوا شي حاجة تاكلوها وتسمعوا تستافدوا. غندخلوا نيشان الدراري بلا مونتاج بلا والو. اللي كيدوي على كلشي هي la discipline. La discipline اول حاجة مع راسك، وثاني حاجة مع ال coach مع الدراري. شنو هي la discipline ديال راسك؟ هي تاكل مزيان، تنعس مزيان، تريني مزيان، تعرف راسك شنو كدير، تعرف راسك شنو كتشرب، شنو كتاكل، احترام، تجي في الوقت، تحترم البلاصة اللي غادي ليها. حنا غاديين والنقط كيجيو، ما علينا. عطيو ال test ديال الخريب كاع عرفتو قبل الليلة، قبل النهار ولا قبل يومين ما عرفتش بالضبط. الو صونيت على الدري كدا ال test لعيبات. كاين الدري عشيره مصطفى، تحياتي ليه من هنايا. اش عنده؟ ريحنا في الدار لعيبات في حي السلام. خليت شي story time ونعاودو لكم داكشي كي داز بالضبط. الا كانت مدينة بعيدة الدراري انفيستيو، خسروا شوية الفلوس الدراري، 1000 ريال 100 درهم لوطيل ماشي مشكل، راه تانفيستي على حياتك. انا شحال خريب مشات لي شي 2000 درهم شي شهر ما كاملش. مدينة بعيدة سير بات مبات الدراري مزيانه، كتفرق en forme فهمتي، مرتاح كذا. دايرين معاك مع 11 تجي مع 10 ونص، واخا يكون ال retard المهم تجي قبل. واحد الحاجة قال لنا ال coach ديال بعد لاصق عليا في راس، مريحين بحال هكا كنعاينو نوبتنا فهمتي، لابسين صنادل كذا فهمتي. يلاه تيقول لنا تحزموا، عاد تحزموا جا عندنا. قال لنا مالكم جايين الحمام، لبسوا الكواس ديالكم بحال هكا. قال لنا صافي، يعني قال لي ننصحكم بها الدراري، اي بلاصة مشيتو ليها تحزموا، لبس الكوداس ما تخسر والو فهمت. من غير لا كنتي في شي بلاصة بعيدة فهمتي، صندالة كدا، خصوصا الكوادات كيكون مزيار والشمس وكدا، عارفين هادشي حنا. ولكن راه ما عندك ما دير. حوايج الدراري تيستاو معايا الدراري في اجر طنجة بدا باردوراج، وراه ملي يندم كيشوفك ال coach ان ما عطاش قيمة لل terrain. يعني ال terrain شنو كيخصو؟ كيخصو les bâches، كيطمه، شورت، les bâches، protège، كوداش، كودا الزواونه ماشي سبرديله. شحال من واحد كيجي تيستي بسبرديله وكتعصبوني الدراري ضاربين الطريق وكذا، وكتجيو تيستيو بسبرديله. حاجة وحده نزيدكم الدراري، الا كانت عندكم شي كاتمه ديال شي فرقه لعبتوا معاها، مثلا انا مشيت بالفتح فهمتي، لعبت مع الفتح كذا، لبست الكاتمه ديال الفتح مزيان. عندك ديال الرجاء، الوداد، اكادير. المهم OK دابا ندوزو للعامر. دابا صافي دخلنا دوزنا ال test. نقدر نقول لكم شحال من نقطة ديال تنعس مزيان، تفطر مزيان، تعرف باش تفطر، حيت الفطور هو كل شيء. تقدر تفطر بيضة خاسرة صرا لعيبة فهمتونا الدراري. بروتين ضربه بنانه، نتاي ما عندكش مشكل بنانه والماء، concentration، كون préparé، كون واجد. ولكن قبل ما ندخلوا لل terrain شنو كيطرا قبل ال terrain؟ الا مشيتو groupe الدراري من نفس l'âge، حاولوا تقيدوا متابعين باش تدخلوا في فرقه وحده، باش مفاهمين تلعبوا مفاهمين كيما كيديروا الدراري كاملين. وناري اجر طنجه درت انا وزكريا مع وصلنا مع تيقيدوا في واحد الكتاب، مع سالا واحد الدري زكريا هو يدخل الكتاب، قيد سميتو، لا قيد سميتو انا قيد سميتو. صافي دخلنا قبل من دوك الدراري كاملين اللي كانوا ضايعين. راه ضروري هادشي في اي بلاصة مشات test ديال الكور، ضروري خصك تقلب على راسك، تسول فهمتي. مثلا الدراري تيبقاو في اللور، تيبقاو تيعاينوا بحال هكا، راه مازال ما حلوا الباب ديال ال test. كتسول، دخل نتايا كاع مع الباب، دخل يقول لك شي واحد رجع يقول لي راه بغيت نتيست، يقول لي يقدر يقول قيد سميتو، يقول لك انت 2000 كذا 2005 كذا، دخل فهمتوا. OK دخلتي لل terrain لابس protège، كاطمه، محزم، لعيبات، قرعات الماء في الشكاره ضرورية. صافي فاش تشربوا الماء الدراري جلسوا شربوا الماء، لعب في poste ديالك، ما تبقاش تقول لي poste هذاك نلعب فيه ولا شي حاجة. لعب l'axe، لعب l'axe، لعب trois، لعب trois. كان طرا لي واحد المشكل في خريبكا، جيت انا والدراري كنلعبوا في نفس ال poste 4 4، قلت لي انت شوف بحال شوي واحد شوية ونتبادلوا، قال لي واخ. صافي اول واحد الدراري كيتسجل في ال test ديال خريبكا صافي، وفهمت نسال صراحة كنت في ال forme ديك الساعة. انا عطيتكم assist باش تعزلت اول واحد. la base الدراري ديال الكور، écarté، contrôle ديال ال trois، contrôle في latéral، في milieu، changer ال côté فهمتوا. ما تبقاوش تزيدوا فيها، بانت ما تقلبش، بانت عطي test بغي contrôle passe، تعزل ديك الساعة دير اللي بغيت. الدراري حاولوا تمشيو من الاوائل، من الاولين اللي يدوزوا ال test، ما تبقاوش حتى للاخر. مثلا ال test مع 11 انت دوز حتى 4 العشية، تكونوا سالاو البوستات اللي خصينو. كما طرا ليا في ابو منصور، مشيت دوزت ما بين الماتش الثالث واقيلا دوز، صافي عزلوني les coachs وداك الشيء، غير هو انا يكون ديك الساعة senior. كان 2004 espoir، 2003 طلعوا senior ديك العام. صافي تعزلت كذا مع وجيت حتى ديك الوقيته كنت في ال forme وكذا والحمد لله. وما حتى نوصل لهاد النقط، راه مازال نوصل للنقط الكبار ان شاء الله. وهادشي اللي كان، الله يسهل عليكم كاملين الدراري. ومن ليا غنقول لكم يلا.